Garçon، شي قهوة خويا الله يحفظك. اي اخويا، مرحبا، قول لي قهوة كيفاش كتشربها؟ شي قهوة قاصحة خويا الله يجزيك بخير، راه باقا تبعاني الطريق. قاصحه؟ انا نوصل على صاحبي واحد القهوة ديال الطريق. مرحبا اخويا. الله يحفظك العزيز، الله يجزيك بخير. بسم الله اخويا، القهوة ديالك قاصحة كيف طلبتي مني. شكرا عزيز. لا، بسم الله، هاك اخويا تخلص، هاك. اي اخويا، مرحبا، عرفتي. واش على هاد القهوة اللي صرعتي لي وهي خلي لك داك الصريف. كيفاش؟ هاد الصريف كامل نخليه ليه؟ وتستاهل على هاد القهوه، بالصحة والراحه. وسير اخويا، الله يعطيك الخير، الله يرحم لك الوالدين. واش اخويا زوي، واش داك ال client هذاك اللي ديتو القهوة وعجباتو عطاني 200 درهم. كيفاش عطاك 200 درهم كلها؟ والله الا 200 درهم. وشوف على logique كيف داير، لا ال barman صوب القهوة مزيانه كيتهلاو في ال garçon، ولا صوبها عيانه كيوليو يدوروا في ال barman. واش اخويا زوي، شتي داك ال client اللي كيتهلا فيا، ها هو جاي، وصرح له شي قهوة تكون مزيانه. وصافي اخويا جاود، واخا كيتهلا فيك انت، انا نصوب له شي قهوة مزيانه. Garçon اخويا، شي قهوة كما العاده. مرحبا استاذي، ودابا تجي عندك قهوه. مرحبا استاذ، وجرتنا البركه، وهاك القهوة ديالك، شوف. شكرا. راني صرعت لك القهوة كيف العاده. الله يحفظك، وهاك تخلص، هاك وخذ لك هاد 200 درهم على هاد القهوة اللي كتصرع لي، تستاهل عليها هذيك 200 درهم. عاوتاني 200 درهم؟ وسير الله يعطيك الخير، الله يرحم لك الوالدين يا استاذ. واش انت اخويا زهير، شي داك الاستاذ اللي عطاني 200 درهم المرة اللي فاتت، وراه عطاني حتى هاد النهار 200 درهم. عاوتاني عطاك 200 درهم؟ هاد المرة فاش غيجي انا لا نخرج نسربيه وانت تدخل تعصر. صافي اخويا زهير، انا راه ما عنديش مشكل، المرة الجاية من تشوفو جا وخرج انت سربي. وراه هذاك ال client المدبر اللي كيعطي 200 درهم ونخرج نسربيه. وجواد، داك ال client اللي كيتهلا راه جا، وعطيني داك الجيلي. اخويا زهير مرحبا، هاك ها الجيلي، بحال سربيتو انا بحال سربيتو انت. بسم الله، هاك. يلا دخل صوب له شي قهوة تكون مزيانه. هي ندخل صع له احسن قهوة. انا استاذي، القهوة ديالك كما العاده. الله يحفظك، الله يسهل عليك. ها القريعه هاد الماء. Garçon، اجي اخويا اجي. يا استاذ انا جاي، مرحبا، شنو حب الخاطر؟ واش غادي نقول لك اخويا، راني نسيت الفلوس ومحتاج واحد 500 درهم ولا 600 درهم الا كانت عندك، غير الغدا ان شاء الله. كاين 600 درهم ياك استاذ؟ وعرفتي شنو، 600 درهم هي اللي عندي، واحد انت client عزيز انا غنعطيها لك. راه اخويا الله يرحم لك الوالدين، وعرفتي غدا ملي غادي نجيب الفلوس وغادي نتهلا فيك، سول غير صاحبك عليا. يلاه، الله المعين. وعرفتي اخي جواد، داك ال client اللي كيعطيك 4000، هاد النهار نسى البزطام وعطيته 600 درهم سلفتها له. هذاك نسى البزطام، وعرفتي هذاك وراه مدبار، واش شي غدا من غيجي وغيتهلا فيك بالمزيان. وحتى انا ما خسرتلوش، ديك الفلوس اللي عندي عطيتها له. اش اخي جواد نقول لك، هذاك ال client اللي سلفتو 600 درهم وهادي شهر ما بان، ما بالكش نتايا. وداك الشيء اللي رديت البال حتى انايا، وما بقاش كيبان كاع يا صاحبي، وعند غير تكون وقعت له شي حاجة ولا يكون نصب عليك. اصاحبي اللي ما عنده زره ما عنده زهر حتى في خلا ضربو. نهار كنتي كتسربيه نتايا كان كيعطيك 200 درهم، وانا وليت نسربيه ونصب عليا في 600 درهم، ومناقص ما التسربيه ديالك، انا نقص بحالاتي غير هنايا.